ومرحبا بكم في حلقة جديدة. اليوم غادي نحطو على طاولة تأمل جملة ثقيلة كتجر معها فلسفة كاملة على الوجود، المسؤولية والوحدة. لا أحد آت لإنقاذك، إنها معركتك أنت وحدك. جملة كتبان قاصحة شوية، ولكن في عمقها فيها الحقيقة كاملة. خلونا نغوصو فيها بشوية بشوية. اللي كنا صغار ربنا المجتمع على شي فكرة سامة، غادي يجي شي واحد في المستقبل وغادي يعتقنا. يمكن يكون ولي الأمر، والدينا، ولا صاحبك، شريك، وحتى الدولة. كبرنا لقينا هادشي غير سراب. الحقيقة هي أن الحياة ما فيهاش بطل خارق، حتى إلا جا شي حد يعاونك راه ما يقدرش يدخل وسط راسك ويحارب بلاصتك. كل واحد فينا عنده معركة خفية.